السلام عليكم بنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. اليوم غنشارك معكم هذه الوصفه الطبيعيه كنتمنىها تعجبكم، ديال السعال الجاف. راها زوينه بزاف فعلا ومجربه 100% للصغار والكبار. انا مجرباها شخصيا للابن ديالي، الحمد لله جابت نتيجه وبغيت نشاركها معكم. كنحتاجو في المكونات كاس ديال زيت زيتون وثومه مقطعه، شريحه مقطعه، كنديروهم في قرعه ديال الزاج، كنسدو عليهم وكنديروا ليهم حمام مريم. الطريقه ديال الاستعمال ديالها قبل النوم وبعد الافطار. كنخليها لمده 10 دقائق. وهاد الزيت راه كيصلح للصغار والكبار، زوين بزاف وصحي والله القسم. الا مجربه انا شخصيا، جربته لولدي صغير عنده عامين وما شاء الله، يعني الحمد لله. حيدات كانت فيه الكحبه، هذه الكحبه الناشفه وحيدات منه، الحمد لله. مجربه 100% وطبيعيه. جربوها وما غاداش تندموا عليها. وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم اي جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.